ضع القرنفل في فتحة الشرج لمدة 10 دقائق يوميا قبل النوم. سيجعلك كالحصان حتى لو كان عمرك 70 عاما. ولدينا لك خبر سار: إذا كنت تعاني من أحد هذه الأمراض، وهي التهاب أو تضخم البروستاتا أو مرض السكري أو مرض التهاب الكبد أو مشكلات في المعدة أو أمراض القلب والشرايين أو ارتفاع في ضغط الدم أو تعاني من التهابات المفاصل أو مشكلة ديدان البطن المزعجة، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على حل وعلاج لجميع هذه الأمراض. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل ولو لمرة واحدة، نرجو منك أن توقف الفيديو للحظة وتدعمنا بإعجاب واشتراك في القناة، وتقوم بتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يعد وضع حبة من القرنفل بداخل الشرج أمر صعب لدى الكثيرين من الرجال والنساء، وقد يظن البعض أنه مستحيل، ولكن فعل هذا الشيء البسيط يعتبر كنز من الفوائد الصحية لجسمك. فقد لا تعلم أن القرنفل يعمل على علاج الكثير من الأمراض، والتي من أبرزها التهاب وتضخم البروستاتا، ويحسن مستوى السكر في الدم، وكما يعالج دهون الكبد. ويعتبر القرنفل مطهر طبيعي للجسم، فهو قادر على قتل الميكروبات والفيروسات، ويزيل الفضلات المتراكمة والمتحجرة في القولون، وكما يعمل على قتل ديدان البطن المزعجة. وبالتالي فأنت في هذه الحالة ستنعم بصحة أفضل. وتؤكد معظم الدراسات الطبية الحديثة التي أجريت في ال10 سنوات الأخيرة أن الإصابة بديدان البطن في المقام الأول هي التي تسبب تلف الجهاز الهضمي وتجلب له العديد من المشكلات الصحية. وديدان البطن هي عبارة عن مجموعة من الديدان التي تستوطن في الأمعاء وتتسبب في العديد من الأمراض، والتي قد تصل هذه الأمراض إلى مرحلة خطيرة وتسبب سرطان المعدة أو سرطان القولون أو تليف الكبد أو الإصابة بتضخم البروستاتا. هل كنت تعلم أن معظم أنواع ديدان البطن تستطيع أن تنمو وتتكاثر في أمعائك دون أن تشعر؟ ومن المفزع في الأمر أن ديدان البطن معدية، ويمكن أن تنتقل من شخص إلى شخص آخر في حالة تعرضه لبراز الشخص المصاب عن طريق الأخطاء. وأيضا يمكن أن يصاب الإنسان بديدان البطن من خلال تناوله لطعام غير نظيف وملوث. وأشهر 3 أنواع من ديدان البطن المصاب بهم أكثر من ثلث سكان العالم هما الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. هذه الديدان عند الإصابة بها تستقر في أمعائك دون أن تتسبب في أي أعراض، ولكنها عندما تتمكن من أمعائك سوف تجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، مثل الشعور الدائم بألم البطن وألم القولون والانتفاخات وكثرة الغازات وظهور الكثير من المشاكل في الجهاز الهضمي. ما هي أبرز العلامات التي تظهر على الشخص المصاب بديدان البطن؟ هي الإصابة بالإسهال المستمر، وفي بعض الأحيان بالإمساك الشديد، الشعور بالرغبة في القيء بشكل مستمر خصوصا في فترات الصباح، الشعور بالانتفاخ والألم بعد تناول أي وجبة بسيطة، كما أن يصاحب هذه الأعراض الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق والخمول. وكما يمكن أن ترى تلك الديدان في البراز في حال الإصابة بالديدان الدبوسية. وبالإضافة إلى ذلك سوف تلاحظ خسارة الوزن دون مبرر. ونأتي الآن للجزء المهم في مقطعنا: ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بحبة من القرنفل. يعتقد الكثير من الرجال والنساء أنها شيء صعب، لكنها تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على التخلص من ديدان البطن على الفور. سوف نعرض عليكم الآن من قناة الوصفات الزوجية مسارين علاجيين لحل هذه المشكلة. المسار الأول هو خلط القرنفل مع الماء، وفي هذه الوصفة نقوم بمزج 3 حبات من القرنفل مع كوب من الماء المغلي، وننقع الكوب لفترة 10 دقائق في القرنفل ونغطي الكوب جيدا، ومن ثم نصفي حبات القرنفل ونضيف ملعقة من عسل النحل ونتناول هذا المزيج. والأفضل أن يكون ذلك قبل النوم ب30 دقيقة، والهدف هو إيصال مستخلصات وزيوت القرنفل كاملة إلى الأمعاء. وبعد وصول مستخلصات القرنفل إلى الأمعاء سوف تتفكك إلى جزيئات وتخرج منها المواد الفعالة، وعلى رأسها المواد المضادة للأكسدة. وهنا يبدأ دور القرنفل في مقاومة البكتيريا والفيروسات والفطريات، ويقوم بدورا مميزا في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية ولمن لديه التهابات في القولون. فنلاحظ أن المواد المستخلصة من حبات القرنفل تعمل كمضاد للالتهابات ومضاد للعدوى البكتيرية والفيروسية والفطرية. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع، وتكون نتائجها خلال 6 ساعات فقط،
وهي عبارة عن تحاميل حبة واحدة من القرنفل المنقوعة في زيت الزيتون، أي وضع حبة قرنفل في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو إحضار حبة صغيرة من القرنفل ونقعها في زيت الزيتون لفترة 3 ساعات قبل الاستخدام، وبعد ذلك استخدامها كتحميلة مع الحرص على مكوثها في منطقة القولون لمدة 10 دقائق. وبعد ذلك من السهل أن تخرج حبة القرنفل مع البراز. قد يسأل البعض ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة باستخدام القرنفل؟ ديدان البطن بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والقرنفل يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان، كما أن مركبات القرنفل وعلى رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تطمئن من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير الثوم مع البصل. صحيحا أن مذاقه سيكون لاذع وغير مستحب، ولكنه سيعمل كمنظف لأمعائك. وفي المحصلة يعتبر القرنفل من أكثر المواد الغذائية الفعالة لعلاج مشكلة ديدان البطن. وقد لا تعلم أن هناك أيضا العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها شرب فنجان يوميا من مزيج القرنفل مع الحليب، والذي يمكنك تحضيره عن طريق مزج ملعقة من مسحوق القرنفل المطحون مع فنجان من الحليب الساخن كامل الدسم، وتقوم بتحليته بملعقة عسل نحل، وتناول هذا الفنجان 2 في اليوم. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول القرنفل؟ القرنفل عبارة عن مسامير أو حبات صغيرة الحجم يتم الحصول عليها من شجرة القرنفل، ويتم تجفيفها لاستخدامها بعد ذلك في العديد من الأمور المختلفة كطهي الأطعمة الحلوة والمالحة، إضافة إلى استخدامه لأغراض أخرى كتصنيع الأدوية وعلاج العديد من الأمراض. فالقرنفل غني بالمواد المضادة للأكسدة والبكتيريا، والتي تجعل مفعوله يضاهي أي منتجات مصنعة. ويوصف القرنفل بأنه طارد للحمى، مطهر للجسم والفم، ومعقم للمعدة، معالج للعقم، منظم لسكر الدم، يعالج تضخم البروستاتا، ويشفي من القروح وآلام الرأس، ويحمي من الأوبئة، ويساعد على الهضم، ويسكن آلام الأسنان، ويخفف التهابات الحساسية، وينبه القلب والمعدة. ويستخرج من بذور القرنفل زيت طيار يسمى الأوجينول، الذي له خصائص علاجية خاصة لآلام الأسنان، كما أن تناول القرنفل بشكل يومي يساعد في الإقلاع عن التدخين. والقرنفل غير المطحون مع الشاي الأحمر يقي من سرطان الرئة، ويقضي على الربو وحساسية الصدر والكحة المزمنة عن طريق وضع 100 جرام من القرنفل غير المطحون مع 50 جرام من الشاي الأحمر في لتر من ماء الشرب في قارورة، وتوضع في حرارة الغرفة لمدة 24 ساعة، ثم يتناول منها في الصباح والمساء وعند الحاجة. فوائد تناول القرنفل: يقدم القرنفل الكثير والكثير من الفوائد للصحة، وأهمها يحسن عملية الهضم. من أهم فوائد القرنفل هو قدرته على تحسين عمل الجهاز الهضمي، كونه يعمل على تحفيز إنتاج الإنزيمات الهضمية. إضافة إلى ذلك يساعد على تخفيف الشعور بالغثيان والتهيج المعوي وعسر الهضم وديدان الأمعاء والإسهال الشديد. وللحصول على هذه الفائدة يمكن تحميص مسامير القرنفل، ومن ثم طحنها وخلطها مع العسل. يطهر الجسم: يعتبر القرنفل مضادا قويا وممتازا للبكتيريا، وبالتالي فإنه يحمي من الإصابة بالعديد من الأمراض التي تسببها العدوى البكتيرية. وقد أثبتت الدراسات فعاليته ضد البكتيريا المسببة للكوليرا. يحمي الكبد: تحتوي مسامير القرنفل على نسبة عالية جدا من المواد المضادة للأكسدة، والتي لها دور كبير في حماية الجسم وأعضائه من ضرر الشوارد الحرة، وبالأخص في منطقة الكبد. ينظم مستويات السكر في الدم: لطالما تم استخدام القرنفل لهذا الغرض منذ القدم، إذ وجدت العديد من العلاجات التقليدية التي تتضمن القرنفل لعلاج العديد من الأمراض، ومن أهمها مرض السكري، إذ أنه في حالة الإصابة بمرض السكري تكون كمية الأنسولين التي ينتجها الجسم غير كافية، وقد لا يتم إنتاج الأنسولين في الأصل. وبعد العديد من الأبحاث حول هذا الموضوع تبين أن القرنفل لديه القدرة على السيطرة على مستويات السكر في الدم. يحافظ على صحة العظام: يحتوي القرنفل على مجموعة من المستخلصات المائية مثل المركبات الفينولية كالأوجينول والفلافونويد والإيسوفلافون، وتعتبر هذه المركبات مهمة للحفاظ على كثافة العظام وعلى المعادن اللازمة لها، وبالتالي الحماية من الإصابة بهشاشة العظام. يدعم مناعة الجسم: بالرغم من صغر حجم مسمار القرنفل إلا أنه غني بنسبة عالية من المركبات التي تساعد على تعزيز عمل الجهاز المناعي، والتي أيضا تسهم في زيادة عدد كريات الدم البيضاء.
الأعضاء. يعالج الضعف. يحتوي القرنفل على مواد فعالة في علاج مشكلة الضعف، ولطالما تم استخدامه في علاج الضعف لدى الرجال. يخفف الصداع. يمكن وبكل بساطة التخفيف من حدة الصداع باستخدام القرنفل، إذ يتم عمل عجينة من الملح الصخري وبراعم القرنفل وإضافتها إلى الحليب الدافئ وشرب هذا المشروب الغني بالفوائد للحصول على إغاثة فورية لألم الرأس. يعالج الشعر. الاستفادة من القرنفل لا تقتصر فقط على البشرة، وإنما أيضا يمكن الاستفادة منه للعناية بالشعر، ومن أبرز فوائده للشعر يقوي الشعر من جذوره، يعالج مشكلة تقصف الشعر ويخفف تساقطه، يزيد من طول الشعر، يجعل الشعر أكثر حيوية ولمعان ونضارة، يزيد من كثافة الشعر. علاج الأسنان. القرنفل رائع لعلاج الأسنان ومشاكل اللثة، فهو غني بمركب الأوجينول الذي يوفر إغاثة سريعة لعلاج آلام الأسنان والتخلص من الالتهابات الموجودة بها. إضافة إلى ذلك كله يجعل رائحة الفم عطرة. علاج الضغط. القرنفل رائع في علاج مشكلة ارتفاع الضغط عند تناوله على شكل مشروب، والفضل يعود إلى احتوائه على مجموعة كبيرة من مضادات الأكسدة، إضافة إلى مواد أخرى مفيدة جدا في زيادة توسع الشرايين والأوعية الدموية، وبالتالي خفض ضغط الدم وإعادته إلى مستوياته الطبيعية. وأيضا يمكن تناوله بدون الإصابة بالضغط بالأساس، وبالتالي يتم الحماية من الإصابة بمرض الضغط على المدى البعيد وحماية المضاعفات التي تصيب الكبد كالتليف مثلا. علاج البروستاتا. تعرف البروستاتا بأنها الغدة المسؤولة عن إنتاج الحيوانات المنوية لدى الذكور، ولكن عند إصابتها ببعض الأمراض مثل احتقانها أو التهابها أو تضخمها تتعرض البروستاتا إلى التليف وعدم القدرة على أداء وظيفتها، وكما قد يسوء الوضع ويصل بك إلى سرطان البروستاتا. ولكن لا داعي للقلق، إذا داومت على استخدام القرنفل بشكل مستمر سوف تقي نفسك من الإصابة بهذا المرض. وصفة القرنفل لعلاج البروستاتا. المكونات: ملعقة كبيرة من القرنفل المطحون، ربع لتر من الماء، ملعقة عسل نحل. طريقة التحضير: نحضر قدرا فارغا ونضع فيه ربع لتر الماء ونضيف إليه ملعقة من القرنفل المطحون، ونترك المزيج على نار هادئة لفترة 3 إلى 4 دقائق، ومن ثم نغلق النار ونترك المزيج يبرد ويصفى، ويقدم في كوب محلى بملعقة عسل نحل. اشرب هذا المشروب مرتين في اليوم، مرة في الصباح على الريق ومرة قبل النوم ب30 دقيقة، وتأكد من أنك لا تفرط في استخدامه. وتذكر دائما أن الإفراط في تناول أي شيء قد يخلق الضرر بصحتك. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.